Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la fiscalité des entreprises ou la taxe sur la valeur ajoutée. اليوم إن شاء الله غادي نديرو des exercices في التيفيا. Mais avant de commencer les exercices, غادي نشوفو الكالكول ديال التيفيا. Donc le montant ديال التيفيا شنو كيساوي ليا هو المونطون hors taxe fois le taux de TVA. يعني المونطون مازال ما داخل فيهش التيفيا، تيكونوا داخلين فيه كاع لي ماجوراسيون ومحيدين منو لي ريدكسيون صوف التيفيا الميم. كنضربوها في لو طو دو تيفيا على حساب واش عندنا لو طو نورمال 20% ولا لي طو ريدوي ديال 14 10 7%. كيفاش كنحسبوا المونطون تي تي سي اولا توت تاكس كومبري، يعني كتكون داخله فيه التيفيا هو المونطون اور تاكس زائد المونطون ديال التيفيا. والمونطون ديال TVA شنو كيساوي هو المونطون اور تاكس فوا لو طو. دونك المونطون تي تي سي اما غنحسبوه المونطون اور تاكس بلس المونطون ديال TVA ولا المونطون اور تاكس بلس لو مونطون اور تاكس فوا لو طو اللي غادي نختزلوها وغترجع لينا معادله. دونك غادي نعملو بالمونطون ديال اور تاكس وغادي تساوي ليا المونطون اور تاكس فوا 1 بلس لو طو دو TVA. مثلا الا كان عندنا لو طو دو TVA نورمال 20%، غادي ناخدو المونطون اور تاكس وغادي نضربوه في 1.2. داكوغ، وبالتالي لو مونطون اور تاكس اوتوماتيكمون راه غادي يساوي ليا تي تي سي على 1.2 الا كنا كنخدمو بلو مونطون ديال 20%. داكوغ، TVA دو هي التيفيا اللي غادي نخلصو للدولة. كيفاش كنحسبوها؟ TVA فاكتوري موان TVA ريكوبيرابل، يعني TVA كوليكتي فاش كنبيع بالتيفيا، داك المونطون زايد عليه التيفيا، بالتالي هنا كنكون شديت التيفيا، وفاش كنشري بالتيفيا وتنكون خلصت التيفيا. دونك كناخد التيفيا اللي جمعت وكنقص منها التيفيا اللي خلصت، هي التيفيا دو. او لو موا بريسيدون اولا تريمستر بريسيدونت الا كان عندي كريدي راه كنقصوه عاده، كنعطيو هذيك لا ديفيرونس هي اللي كتبقى لينا التيفيا دو كنعطيوها للدوله. او لو مونطون مثلا نقولوا التيفيا فاكتوري موان TVA ريكوبيرابل خرجت لينا 2000، وعندي الكريدي دو TVA 3000. يعني هنايا ميم سي غادي نقص فاكتوري من ريكوبيرابل والكريدي غنبقى كنتسال ليطا كريدي اخر اللي هو موان 1000. دونك هذيك حتى لو موا ولا تريمستر اللي جايين عاد غادي نوليو نزيدو مازال نقصو. دونك الكريدي كيبقى يتنقص حتى ما كيبقاش. بالنسبه للبروغاتا الا بغينا نحسبو لو بورسونتاج ديال TVA ريكوبيرابل بالنسبه لي زونتربريز اللي عندهم بزاف ديال لي TVA، دوك لي مونطون اللي تيكونوا اكزونوري افيك دروا ا ديدكسيون او سون دروا ا ديدكسيون او امبوزابل. كيفاش كنحسبوهم؟ بهاد الطريقه اولا بهاد لا ريلاسيون، هي شيفر دافير امبوزابل تي تي سي، يعني شيفر دافير اللي هو كتطبق عليه اولا داخل في لو شون دابليكاسيون ديال TVA تي تي سي بالحق. ردوا البال الا ما كانش تي تي سي وكان اور تاكس ضربوه في لو طو دو TVA، دونك في 1.2 الا كان نورمال، والمهم 1 بلس لو طو دو TVA بلس شيفر دافير اللي كيكون معفي افيك دروا ا ديدكسيون، يعني عنده الحق بانه يرجع TVA زائد TVA فيكتيف. كنقسموها على نيت هاد لا ريلاسيون كامله، داكوغ، زائد شيفر دافير اكزونيري سون دروا ا ديدكسيون، يعني المعفي ولكن ما عندوش الحق في استرجاع TVA، زائد شيفر دافير اللي كيكون اور شون دابليكاسيون ديال TVA فوا 100. داكوغ، on passe d'abord les exercices en prenant, ou bien on commence par le premier exercice. Soit une entreprise assujettie sur ses opérations au taux de 20% selon le régime d'encaissement a vendu en mars 2020 un matériel à son client. Le prix de vente est composé de la manière suivante. Donc, avec les informations اللي خاص ضروري نشدو من هذا l'exercice اولا في هذا لو كا، ان لونتربريز راها مطبق عليها لو طو ديال 20% اللي هو نورمال وكتخدم لو ريجيم دونكاسمون. قلنا عندنا دو ريجيم دونكاسمون او دو ديبي اللي مازال ما شادهمش ضروري تفهموهم، دونك رجعوا لي فيديو بريسيدون راه فيهم كلشي.
donc le régime d'encaissement, quelle que soit la date de facturation. L'entreprise qu'est-ce qu'on est intéressé la date de règlement ou la l'encaissement fictive de l'argent ou ماشي la facturation اللي هو le régime ديال الديبي. عندنا le prix matériel هو 730 000. عندنا واحد remise de 5%, les frais de transport 25 000 ou les frais d'emballage 35 600. Donc مطلوب منا en premier lieu déterminer la base d'imposition de la TVA. يعني نخرجوا le montant اللي عليه غادي تحسب التيفيا. Donc شنو هي la base d'imposition؟ هو le prix ديال هذاك الماتيريال في هذا لو كا ناقص لي ريدكسيون زائد لي ماجوراسيون او لا هذوك لي فري. Deuxième question, préciser la date d'exigibilité de la TVA, sachant que le montant net à payer sera versé le mois d'avril 2020 par chèque bancaire. Donc هنا غادي نحسبوا la date d'exigibilité اولا امتى كيولي خصنا نخلصوا التيفيا, sachant que هاد لو مونطون نيت ا بايي غادي يتخلص في الاخر د شهر 4. داكوغ وهاد l'entreprise elle a vendu هاد le matériel في le mois mars, mais ما تخلصات فيه par chèque bancaire حتى le mois d'avril. خاصنا نحدو دابا la date d'exigibilité. Donc en commençant par la première question, غادي ناخدو le prix de matériel اللي هو 730 000, غادي نضربوه في 5%, عاد تعطينا 36500. هذه هي الغميز. دونك شحال غادي يبقى ليا لو بري ديال الماتيريال؟ هو لو بري 730000. غادي نقصو منها هذيك الريدكسيون اللي هي 36500, غيبقى لينا لو نيت كوميرسيال هو 693500. غادي نزيدو عليه لي فري دو ترونسبور او دومبالاج, غادي يعطيني لو بري دو فونت اور تاكس اولا لا باز دامبوزيسيون اللي هي 754100. عاد غادي نحسبو على تي في 20% باردون, باش غادي نحصلو اون ديرني ليو على لو نيت ا بايي اولا هذاك لو مونطون اللي خاصنا نخلصوه اللي داخله فيه التي في اللي هو 904920. هذاك دابا هذا هو لو مونطون اللي نورمالمون لونتربريز خاصها تشد. داكوغ امتى خاصها تخلص تيفيا؟ الا كنا كنهضروا على الريجيم دونكاسمون, قلنا ان لونتربريز كتاخذ بعين الاعتبار لا دات دو ريغلومون وماشي لا دات دو فاكتوراسيون. دونك ميم سي دات لا فاكتور في لو موا مارس, مي ليكزيجيبيليتي غادي تكون في الموا دافريل او بالضبط في لو 24 avant le 24 خاصها لونتربريز تخلص التيفيا اللي عليها. داكوغ ناخدو un autre exercice. Soit une entreprise assujettie sur ses opérations au taux de 20% selon le régime d'encaissement et de déclaration mensuelle. Elle met à votre disposition les renseignements suivants. Donc, on a les montants de TVA. Donc, directement, يعني خداو le montant hors taxe, ضربوه في le taux de TVA اللي هو عندهم 20%. بالنسبة للتيفيا فاكتوري أو لهداك الشيء اللي باعو, التيفيا عليه في le mois juin هو 84 000, juillet 86 000, août 78 600. بالنسبة للتيفيا récupérable أو les achats sur les biens et les services, عندهم في le mois juin 46 000, juillet 45 000, août 43 000. بالنسبة للتيفيا على les immobilisations, les achats ديال les immobilisations, 15 juin 18 500, juillet 15 600, août 16 200. Donc, مطلوب منا, sachant que l'entreprise dispose d'un crédit de TVA au titre du mois de mai de 5800 dirhams, calculer la TVA due au titre des mois de juin, juillet et d'août. D'accord? Donc هنا عارفين بان لو طو 20% ميم سي حنا ما غاديش نحتاجو ليه لحقاش هما عاطينا التيفيا محسوبه. داكوغ غادي نحسبوا التيفيا ديو في جوان او جويي او اوت, وقال لكم بان راه عندنا كريدي دو تيفيا ديال 5800 في ماي. داكوغ دونك هاد لونتربريز خدامه بديكلاراسيون مونسويل. دونك غادي نحسبوا كل شهر بوحدو كيفاش كتحسب TVA due. هي TVA facturée moins TVA récupérable sur charge et sur les immobilisations. وإلا كان عندنا شي كريدي راه كنقصوه.
في لوكا ديال جوان راه كان عندنا كريدي في لو موا ماي ديال 5800 راه غادي تنقص. داكوغ. جويي ما عنديش ان كريدي بويسك خرجت ليا بوزيتيف انا خاصني نخلصها وكان خرج ليا هنا كريدي راه غنديرو ليه لو روبور في لو موا جويي ديال جوان. داكوغ انسي دو سويت. دونك هنا ديما كتخرج ليا بوزيتيف دونك غندير تيفيا دو اللي خاصني نخلص للدوله في جوان 13700 درهم وفي جويي 25400 درهم و août 19400. On prendra un autre exercice. Soit une entreprise assujettie partiellement à la TVA au taux de 20% a réalisé au cours de l'année 2019 un chiffre d'affaires réparti ainsi. Donc, CA a une vente soumise à la TVA. Donc, المبيعات اللي خاضعة للتيفيا عندنا 1,500,000. عندنا لي فونت اللي هما معفيين افيك دروا ا ديدكسيون عندنا الحق باننا نرجعوا التيفيا عليهم 450,000 ولي فونت اكزونوري سون دروا ا ديدكسيون ما عندناش الحق باننا نرجعوا التيفيا 220,000 درهم. لوكاسيون دي لوكو نو 40,000. دونك بالنسبه لي لوكو اللي تيكونوا خاويين دونك تيكونوا اور شون دابليكاسيون. اما الكراء ديال لي لوكو اللي تيكونوا عامرين راه تيكونوا داخلين سوميز على التيفيا مي هما خاويين تيكونوا اور شون دابليكاسيون. دونك مطلوب منا اننا نحسبوا البروغاتا دو ديدكسيون ابليكابل بور ليكزارسيس 2019. دونك غادي نخدموا بالعلاقه اللي شفنا في الاول اللي هي سي ا امبوزابل اللي هو هذا 1,500,000 plus CA exonéré avec droit à déduction. Voilà, ها هو عندي هنايا زائد TVA fictive 450,000 غادي نقسموه على النوميراتور اللي هو هذا كامل. داكوغ. plus chiffre d'affaires exonéré sans droit à déduction هو هذا 220,000 درهم زائد chiffre d'affaires hors champ de TVA هما هاد لي لوكاسيون ديال لي لوكو مو 40,000 ونضربوهم في 100%. D'accord? Donc, le CA imposable 1,500,000 plus 450,000 plus 450,000 TVA 20%. نحتاج هنايا عندي les ventes. D'accord? يعني ماشي TVA ديالهم عاطينا الفونت. D'accord? يعني ضروري خاصنا نضربو في لوطو ديال 20% اللي معطينا هنايا. D'accord? غادي نقسموه على هاد النيميراتور plus 220,000 اللي هما vente exonérée sans droit à déduction وغادي نزيدوهم على les chiffres d'affaires hors champ d'application. D'accord? Donc عطاتني البروغاتا ديالي هو 90%. Donc j'espère les exercices هاد les exercices يكونوا واضحين وتكونوا التيفيا يعني فهمتوها تعرفوا تحسبوها تعرفوا تحسبوا البروغاتا او كاو كانت عندكم. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, اللي غادي نبداو فيه l'impôt sur les sociétés. Au revoir.